مرحبا بكم مرة أخرى. كالعادة ما زلنا في الشاتو دو بروتوي. تشوفوا هنا في الكادر إلي مانيفيك بالحق. هذا الحس اللي تسمعوا فيه السيد ينظف في الغابة من الأوراق، يحير فيهم باش ما يخنوش. شوفوا معناها وين وصلوا بال le château il est en train de se faire une beauté. Donc نكملوا مع الدي اس نتاعنا DS 7 crossback. Donc en fait فيه البادل زاده. دونك باش نحل انا هنا. حبيت نوريكم المفتاح زاده هنا. تراو كي يبدا احمر معناها راهو سي لا بيرفورمانس لاين. هنا الكوفر عندنا الي ريغوليي، خدمه نظيفه باهيه. هنا عاملين ضوات التالي هذوما فيت سي دان تروك دو سيكوريتي، خاطر فيت ما عادش في الليل كي تحل الكوفر ما عادش يتراو الضوات تاع الكهرباء. دونك هنا نشوفوا اللي عاملين ضوات باش تقعد الكهرباء ديما تتشاف. عندنا حاجه اخرى هنا لو سوي عملوه الي كرومي، وعندنا هنا لا تراب اللي مسكره. شوفوا هنا كيفاش ثم ما عارفه شويه مدبرين شويه معلومات من عند دودي. هنا عندنا اون بريز 12 فولت، شوفوها هنايا. هنا ثم دي بتي باك وين نجموا نحطوا حاجات على اليمين وعلى اليسار. هوني نجم نشوف زاده انه ثم لي سونغل اللي نشدوا فيهم موجودين في لي كاتر كوان. عندنا حاجه اخرى تو زاده نحب نوريها اللي هي هذوما شنو هما في الحقيقه. باش وقت تهز باش تخرج الوحده اوكي تطلعها لفوق. ان فيت فيها دوبل بلانشي باش نطلع باش نشوف هوب هكا. دونك ان فيت كي باش نطلع من بعديك هكا الوحده تطلع لفوق كوانسا غاديكا، وهكا يولي عندي دوبل بلانشي. نجم نشوف هنا كيفاش بيان سور اللوطه ثم لا روت سكور تحت pour avoir le double plancher en fait شنعمل نجي هنا تاك نعمل هكايا هوب مع الدوبل بلانشي ولا النيفو الكله معمول. بس شوفوا فيه كيفاش خاطر بعديك كان هبطها ان فيت كيما كانت قبيله يظهر وكانه ما فيهش ماهوش كونتينيو. دونك هنا نشوفوا هما السوليسيون اللي عملوها اللوحه هذيك واللوحه اللي سوليد بيان سور. هنا نشوف سينون لا فينيسيون نتاعها باهيه على الاخر. شوفوا الضوء موجود على اليمين وعلى اليسار. وهنا عندي دي كروشي لاستيك باش نشد بيه بدون ولا حاجه. بيان سور ما لازموش يفوت 100 كيلو البوا هنا على اللوحه هذيا. هاك مكتوب هنا بتيت مونسيون 100 كيلو باش ما نرزموش على الكهرباء. اون في الانتيريور تو سويت. دونك باش نكملوا مع الانتيريور نتاع الكهرباء. لا لا هيا سيدي اتفرج لنا والله سيدي موسي عاملين بلاستيك ليجيرمون موسي. نشوفوا هنا لي ريفيتمون كيفاش معمولين الكونتارا. نشوفوا لي سيركيور اللي عاملينهم ديما لي في ديامونتي موجود. شوف هنا والله سي دو سيريو تحسن. باهي شوفوا هنا هنا عندنا ليزولاسيون. اللوطاني بيان سور باش ينجم يتعدى اذا كان ثم ماء ولا حاجه كله ذاك في عندك حاجه اخرى هنا نشوفوا الكاليتي نتاع الريفيتمون هذايا اليوم لي جوان. عندك هنا دي فيد بوش موجودين بارتي لاكي. وبيان سور هنا عندنا الكرسي تعمل له لو ريغلاج نتاعو الكتريكمون. هذا بيان سور لي فيتر الكتريك امبولسيون موجودين. نشوفوا هنا لي سوي. شوف هنا مره اخرى عندنا لوطا ان فيت سي دوبل. دونك عندك حاجه اخرى هنا كيما قبيله وريت ها هو سي الكرسي نتاعنا. شفت لاسيس كيفاش تقدم. دونك عندك حاجه دونك هنا باش نرجعو فوالا عندنا انا كودوار هاكا مريكل غادي. شوفوا هنا عندنا دي زومونيير هون غاديكا. نشوفوا هنا اللي ما ثماش ان تونيل سنترال. زعما كيفاش يعملوا تجي زعما 4 4 ان فيت ما تجيش 4 4
en fait elle est toujours en traction. بعد il y aura une version اللي باش تكون بالجيني بريت نحكيو بعد عليها في sur route. sinon هنا عندنا حاجة زادة نحب نوريها الفوق اللي هي هذوما en fait ils sont des lampes de lecture معمولين بالعكس من هنا l'orientation تاعهم. هنا عندنا حاجة أخرى زادة باش نوريها اللي هي عندي دو بريز USB وعندي un petit rangement. شوف هنا le petit rangement وعندنا les aérateurs. Sur d'autres versions تلقى هنا la climatisation نجم تتحكم فيها. أما une petite commande de climatisation موجودة هنا. نمشيو للبارتي بون هنا جوست قبل ما نتعداو البارتي القدامية. هنا لاسيز ils n'ont pas creusé برشا. ما نعرفش كالي هما الفرنسيس عندهم الحكاية هذه يفول با كروزي ما نعرفش علاش. خاطر عندك فازة أخرى هنا مشكلة صغيرة اللي هي en fait ما تنجمش تدخل ساقيك تحت السياج. أنا جو تروف كان جاو ils ont creusé l'assise تولي انت تي اوبليجي دو ساقيك يبداو ماسين هنا معناها لي جامب نتاعك من اللوطه يوليو يمسوا دونك تو با بيزون باش تهبطهم هنا تي اوبليجي ان فيت باش تعمل باش تنجم تلصق ساقيك في الكرسي تي اوبليجي دو باش تحاول تدخل ساقيك اللي هو هنا امبوسيبل. نفس الشيء اللي شفناه زاد في 3008. هنا نشوفوا الكرسي الكاليتي نتاعو كيفاش كله بيكي وكله معمول حقيقة باهية مش معناها on a migré réellement vers de bonnes réalisations. باش نمشيو توا للبارتي لا بلوز امبورطونت الداخل سورتو نشوفوا نفس الشيء هنا au niveau des contreportes القدام. نشوفوا هنا le dessin on est كيفاش en fait c'est pour épouser البارتي اللي هي هذه. شوف هنا دونك ونشوفوا كيفاش اللي اورينتي يعني جوست ندور هكا هكا شويه باش تشوفوا كيفاش التابلو اللي اورينتي دو فاسون كاينو عامل هكا عند ان هيميسفير هكا داير شويه هكا المون لوط على بلاستيك هكا ريالمون هنا كي تغزل هذا وهنا الغوفيتمون هنايا تحس اللي انت معناها ريالمون الكهرباء باهيه دو كاليتي خاطر هذوك ماهمش تري امبورطون ريالمون في لوتيليزاسيون او كوتيديان بوتيتر هذا n'a pas la même qualité en fait. وي فوالا هنا خاطر هنا هذايا ينجم يكون سوجي ا غيور دونك هاكا هذايا صعيب ياسر كان تنجم تمسو بحاجه باش تجرحو ريالمون. سينون نشوف هنا لا كاليتي نتاع الكرسي وشوفوا هنا كيفاش مغطينو دونك حاجه باهيه على الاخر. Bon, espérons que ça résiste, ça résiste. En plus, فيه les réglages كلهم électriques. Donc, نحطوا contact. هاي بالمناسبة خلينا نشوفوا ايش باش يصير. La montre qui se déploie. Donc, طلعت لنا ديز اوتوموبيل. باش نمشي نحكي دوك على الحكايه هذيك. اما هنا باغ هذاك عندنا حاجه اخرى هنا اللي هو كيفاش يتحل الواحد اللي اسيستي دونك لونسومبل اللي تري بيان ريالمون. هاي نشوفوا نجيو للبارتي كوندكتور نشوفوا هنا لو كونتربورت ان فيت لي فيتر الكتريك ماهمش هنا وين حطوهم نتعداو بنفس المناسبة نوريو الكرسي اللي هو فيه لو ريغلاج الكتريك كيما من الشيرتين دونك سي ان تري بون بوين بالنسبة للحكاية هذيا. وان بلوس الي ان ميموار وعندك حاجة أخرى فيه المساج وفيه الجو هذاك الكل. شوف هنا عندنا بيدالية ألومنيوم بالنسبة للفيرسيون هذه خاطر بيرفورمانس لاين. نشوف هنا تنجيو الفيتر الكتريك مانيش ناسي راه دونك هنا بالنسبة للي موجود هنا عندي هنا فرانشيسور دو ليني دونك انا اكتيفي ديزاكتيفي. هنا الريغلاج نتاع
les rétroviseurs, هنا الكوفر يتحل. دونك هنا البريشوفاج تاع en fait نوريكم حاجة في un dégivrage اللي هو موجود هنايا وتنجم on l'active من هنايا. دونك sinon le régulateur de vitesse جديد هذايا bon الكوموند جديدة ماهيش كيما لي ستاندار الاخرين كلهم. bon malheureusement les Komodo on reste sûr même si les ont travaillé على بالها في الليل نسال فيهم كل قلت لهم كيفاش on reprend les mêmes ça fait plus de 10 ans plus de 20 ans qu'il existe ces Komodo. قالوا لي راهو ما sont très ergonomiques رانا زدنا خدمنا عليهم رانا حسناهم حبينا يقعد ديما اللي في الجروب بي اس ا يقعد نفس المنظر نتاع الكومودو اما غيالمون الداخل لا تكنولوجي اللي افونسي وتبدل ما عادش عنده نفسك اللي بوغ تاع قبل وكل المشاكل هذوك كلهم. دونك نشوف هنا لايغاتور كيفاش فيه الوحدات هنا كيفاش فيه لي توش كرومي وكل شيء بور دوني كلي في ديامون الحرف تاع الديامون. en fait les vitres électriques كيفاش وينهم هما هنا حبوا يعملوا ثم لي مود هنا لازم تبدلهم. وعندك هنا لي فيتر الكتريك هنا بتسكر على الاولاد الصغار. هنا عندنا ان كودوار سنترال يتحل من هنا هكا اللي اكليري. عندنا هنا بيان سور دو بورت غوبلي. هنا عندك الفرامان اوتوماتيك لوفيي نعرفوه وضريبه لاكي وشويه كروم وكل شيء. هنا ثم ان بتي رونجمون ثم غاديك الريغلاج ثم بريز يو اس بي وثم زاد الشارج اندكسيون بروفون غاديك. سينون بالنسبه ثم بريز 12 فولت بيان سور. بالنسبه هنا للفولون عندنا حاجه جديده كيزون انتغري اللي هي خليني نوخر الكرسي باش نجم نحكي شويه. فوالا تري بيان نتصور هكا باهي. دونك هنا الفولون نشوف الفاز هذيا نتاع دي اس في الكهرباء. الفولون ماهوش كيما في لي رياليزاسيون بيجو ما حبوش الميم بيجو في الحكايه هذيا عملوا فولون كونفونسيونيل كبير باهي المانتيان نتاعو تحفون على الاخر. هنا ils ont fait migrer les commandes نتاع l'écran ونتاع البارتي اوديو اللي هو لهنا. سينون هنا بيان سور باش تعدي الليست وكل شيء غاديك. اما عندك حاجه اخرى اللي هي الكوموند نتاع هاكم تشوفوا توا في الكوندويت ان فيت كي تنزل يبدل لي كادرون. شفت كيفاش؟ دونك نلقاو هنا كيما نحبوا احنا. هنا عندك بيرسونال اهو تبدل انت تعمل كيكه كذا. بعد عندك نجم تبدل هنا نافيغاسيون يولي كله ليكران يولي ريبرون لا نافيغاسيون اللي هي من غاديك وعندك من غاديك. هذا الحقيقه احسن واحد. بون ثم ان بتيت ان بتي ايك هنا ما عجبنيش اللي هو هذه تغطي كي تبدا انت تغزر تغطي لك ما تراش لو بوين الاحمر نتاع النافيغاسيون. هذه سي اون اوبسيون ان فيت. هذايا سي لو ديتيكتور دو فاتيغ فيه نتصور تشوفوا فما زوز دو كاميرات نوري تو نورمالمون تشوفوا اون فيديو نوكتورن ولا تصويره نوكتورن على كيفاش يخدم هذايا. ان فيت سي ان ديتيكتور دو فاتيغ باش يشوفك شنو جوك انت في الكياس وكل ويعطيك شنو تعمل. خاطر ان فيت هذيك سي لا ديناميك ما بينات الكهرباء لي انتيليجونت ولات. سينون نمشيو الموديل اخر كادرون هكا. فوالا نرجعوا الكادرونات مينيمال كله بك المولات هذي. فوالا انا بيرسونال تبدل عندك هذيك هكا بعدين تبدل. وعندك زاد حاجه اخرى اللي هو السيد هذايا سي لو مود. دونك هنا لو مود هاكا عندنا غاديكا باش نبدل بالمولات هذيا. دونك عندك سبور كونفور نورمال ايكو. وهو الموديول كيما يرى ينجم يفصلك معناها شنو تعمل حتى يعاونك في الكومبورتمون تاعك
au quotidien. Donc bien sûr réglage en hauteur ou en profondeur. Sinon on a bien sûr les informations radicales de consommation وكل شيء نجموا نشوفوهم هنا كيما العاده معناها مع بيجو. Donc voilà les réalisations c'est un truc اللي هو repris من عند بيجو وكل. Donc هنا الكوموند. Ben sinon بالنسبه للإكران l'écran il est de 12 pouces. En fait c'est deux dalles de 12 pouces زوز. هذايا بالحق عندنا شو صايبت شوفوا لي في تك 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 تك. جيسبر كو تقعد لاباس بالحق. هي محلاها بالرسمي. هنا بيان سور عندي لي ريغلاج نتاع هذايا نتاع الكرسي هذايا اللي يعمل لك ماي تيتانيوم سي لامبيونس. وعندك حاجه اخرى تنجم تبدل زاده دي سنسور درايف. وعندك حاجه اخرى اللي يعمل لك تحط معناه لي ريغلاج نتاعك انت كاينو المود نتاعك ان فيت. هنا بيان سور لي كوموند سون ديريكت الحاجه الباهيه. وتنجم عندك من هنا من الاكران تنجم تدخل رابيدمون هنا سينو تجي تنزل هنا بالنسبه هذه. دونك هذا اكسي ديريكت ريسيكلاج نقدر في كل هنا باش ترجع للميوزيك. هنا لا نافيغاسيون. هنا لي ريغلاج دو لا فواتور. هنا عندك كل شيء بور اكتيفي ديزاكتيفي كل. هنا عندك لي ابس كونيكتي. هنا ابس فيكول اذا كان باش تحب. هنا اللي كنا نحكيو فيها الحكايه. هنا بعد عندك التليفون. وبيان سور هنا عندك الوارنينغ اللي هو جاوني. عندك حاجه اخرى كي زون ريبري شي اون اوتر مارك اللي هو بوردرليس لي ريتروفيزور بوردرليس. عندك حاجه اخرى زاد نجمو باش نحكيو عليها اللي هي هنا هنا on retrouve عندنا bien sûr كالعادة éclairé عندهم هنا de bonne qualité الحقيقة لابسين مريقلين هكا. هنا عندي un range lunettes اللي هو موجود هنا. لي كوموند نتاع التوا هنا خاطر التوا هنا كنا نجمو نشوفوها باش نوري هكايا. دونك لي كوموند عندك هنا نتاع التوا امبولسيون بيان سور وكل. وعندك هنا نتاع الفيلوم الكتريك اللي هو اون دو بارتي للاخر نتاع فوالا. هنا زاد باش نوريو حاجه اخرى شفتها كلير الدنيا خاطر قري هنا. دونك هنا عندنا عجبتني هذيا نورت لي الدون دو لامبرسيون دو الكهرباء معناها دو بون كاليتي. حاجه اخرى تويكا لي زايغاتور نشوفوهم هنا والمونجيلا. البوطون تاع ستارت اند ستوب موجود هنا. حتى سكرت الكهرباء تسكرت هل سو ديبلوا تتسكر فوالا لا مارك بي ار ام. وكيف باش نخدم عندها تتحل نقعد نازل تخدم الكهرباء نظام علاش غاديكا عفسه تو سامبلومون هكا. سينون هذاك هو تقريبا شفنا كل شيء. البوطون هذا بالطبيعه باش يعجب امان اللي هو وجود الاس او اس اللي هو بالليجيسلاسيون الجديده باش يولي موجود. اوكي سيتي افيك فو لا DS7 Crossback Performance 9.